بالنسبة للاغلبيه ديال الدراري ماشي شي حاجة كبيرة بزاف، واخا تكون مبتدئ ما عارفش، ولكن خصك واحد ال timeline انك تخدم به، تمشي عليه، des trucs، des systèmes اللي مجرب بزاف ديال المرات، وهادشي اللي عندنا هنا في وسط la community. So مرحبا بكم. حكيمه، انا خدامه as customer support في واحد Shopify، واحد ال review app Shopify، تقدر تكون كتعرفها عمر، Judge Me. Of course، خدمت فيها بزاف ديال المرات. ديما كنبغي نبدا في هادشي ديال ال e-commerce، ولكن راس الخيط ما عنديش. So I'm so happy to join the community. Thank you so much عمر. مرحبا بك، مرحبا بك وشرف لينا. شنو هو l'objectif نتاعك هنا؟ شفتي les programmes ديالنا، what do you think about like our things هنايا؟ شنو بان لك؟ صراحة هادشي كيبان very interesting. L'objectif ديالي هو 50,000 دولار في العام. برافو، ان شاء الله 100,000، لان داكشي فقط steps. كاينين بعض les steps ضروري كيكون اي واحد débutant ما عارفش بزاف ديال الامور. اهم حاجة هي ال transaction، transaction اللي تدير، شكون كيدير كاع داكشي ما تيبقاش مهم بزاف، وداكشي علاش programme ديال فليبا super important.